السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الرسول عليه الصلاة والسلام. متابعين ديولي العزاز الغالين، أخواتي وخوتي اللي ما شاء الله عليكم، والله الله يحفظكم والله يخلي لكم وليداتكم، والله يشافيكم من هو مريض يا ربي، وقلبي معكم والله. شكرا لكم العزاز الغالين، شكرا. الله يحفظكم يا ربي ويسر أمركم ويخلي لكم وليداتكم ويشافيكم ويعافيكم. اليوم جيتكم بواحد الوصفة من وصفات خالتي حليمة، وصفة طبيعية، وصفة غادا تهنيك من أي آلام. سبحان الله على هذه الوصفة. عندنا الحبة السوداء ولا الشانوج، هانتم شتوه. ما شاء الله على هذه الوصفه، ما شاء الله ما شاء الله. اللي عنده الحبه السوداء ديال السعوديه راه كتكون بحال الروز وهي هي كحله، يدير هذيك من الاحسن. ما عندوش يدير حتى هذه، راه حبه السوداء حتى هي تيقولوا ليها، وحتى هي راه فيها واحد الشفاء ما شاء الله. انا شديت هذا الشيء وكنت في المغرب وقطرت هاد القريعات. انا جبت شي 3 ولا 4 مقطرين على اليد وقدامي، يعني ما نشريوش من عند العطار هذا الشيء ونقولوا صافي راه الزيت ديال الحبه السوداء. بالعكس، اي حاجه نوقفوا عليها ونديروها باش نعطيوها الناس، نعطيوها لهم بالصدق. الله يرضي عليكم اخواتاتي العزازات. غادي نشد هذا العود ديال الودنين، هو جديد هزيته من الباكيه، وغادي نهز هنا قطيرات. انا دابا غير كنوريكم الطريقه. اما انا كنديرو من الليل ملي كنبغي نمشي ننعس كندير قطيره في هذا النيف وقطيره في هذا النيف، تيهنيك من البرد، ما كيبقاش النيف مخنوق، وتيهنيك حبيبه ديالي من الشخير. يقسموا لك يمين، انا الحبيبه ديالي كنهضر معاك بصدق، راه ما تيخليش الشخير. ولكن بالتتبيع دائما نبقاو نتبعوا، ما نقراو عليه لا يديك لا يخليك. بسم الله كافيه. ولا بغيت تقري عليه سوره الفاتحه قريها عليه، قربيها هكا لفمك وقري سوره الفاتحه. راه ما شاء الله، يعني اي سوره من القران راها فيها شفاء عجيب والله ما شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. نتمنى يا ربي هاد الوصفه جربيها اختي الحبيبه. راها ملي غادي تقطري في هاد النيف وهاد النيف، راه سبحان الله العظيم راه غادي تشعل فك العافيه الكحله. يعني تبارك الله. هاد الزيت ديال الشانوج مع حيت هو حر مثلا وما مخلط ما والو قدامك، يعني حقيقي. يعني راه دوك واحد عندنا واحد الجويبات في النيف ديالنا هما اللي كيخلونا نشخروا، تيوليو شويه طوال، راه تيحرقوا هاد الزيت والله ما كيخليهم. وتي يعني سبحان الله كاع دوك الميكروبات اللي كاينين عندنا في النيف اللي كيخليو لينا نيوفنا جايين ديما خنونتنا تتقطر. حق الله العظيم جربوا هذه الوصفه، وصفه طبيعيه، وصفه ما شاء الله والله العظيم. الا رانا مجرباها، هذاك الشيء علاش بغيت نشتركها معكم. راه ضربه بطلاق للشخير. عندك راجلك تيشخر، عندك وليداتك تيشخروا، انت براسك الحبيبه ديالي ما كينعس حتى واحد. نتمنى هذه الوصفه. هانتوما حبه السوداء ولا حبه البركه ولا كل واحد واش تيقول له هو الشانوج، نقطروا عند مول القطاره. راه كل شيء ولا موجود دابا، ما عندناش باش نتسبوا ونمشيو نجيبوا الحاجه من عند العطار مطحونه. اي حاجه نوقفوا عليها برجلينا ونجيبوها، يعني حتى عطيناها الناس نعطيوها لهم بعينينا مغمضين. ما شاء الله على هاد الوصفه غتفكك من بزاف د الحوايج. الناس اللي عندهم الروماتيز، الناس اللي عندهم هاد الشيء تيوجعهم ولا هاد الشيء، ماصيو بهاد الزيت. راه الزيت ديال الشانوج راه فيه واحد البركه ما شاء الله، راه فيه واحد الشفاء عجيب. والله اخواتاتي، والله اخواتاتي راه فيه واحد الشفاء عاجب وحق الله العظيم. نتمنى هاد الوصفه اللي مشات للمغرب توقف على هاد الشيء وتجيب وتخليه في دارها، دائما غتحتاج ليه. عندك ميمتك ولا باك ضارينو من ركابي هاد الزيت ديال الشانوج ولا حبه البركه ولا حبه السوداء ولا كل واحد اش تيقول لي، راه هاد الزيت تيهنيك من الالام المفاصل وتيهنيك بالبرد. وليداتنا صغيورين ما غاديش نعطيوه لهم واعر عليهم، وغادي نديرو شويه في يدينا بحال نسخنو ونماصيو لهم الصدر ديالهم بحال هكا، ونديرو الكاغط ديال لامينيون. يعني الكاغط ديال لامينيون نماصيو لهم الصدوره ديالهم، ومن تحت الحوايج نديروا الكاغط ديال لامينيون بحال هكا بحال هكا، ونديروا عليه ونصافيو ونهبطوا لهم حوايجهم ونخليو هذاك الكاغط يبات. الوليدات الصغيورين اللي فيهم اللي تيباتوا يكحبوا الليل كله، راه واعر هذا الزيت. انا تشركتوا معكم، نتمنوا تدعوا لنا مع الصحيحه ديالنا. يا ربي يشافينا ويشافيكم ويشافي المسلمين اجمعين،
وكل من هي حاجه طبيعيه كنشاركها معكم. انا ما عنديش الهدف نطلع قناتي، انا عندي الهدف نكسبوا الاجر. هادشي انا علاش دابا خدامين في هذه الدنيا، خدامين باش نلقاو الله سبحانه وتعالى بصدق. وشكرا لكم، بارطاجيو الفيديو، ما تخليوش واقف عندكم. حركات ديال كل شيء بارطاجيو مع الناس، الله يرضي عليكم. ونتمنى نفيدكم دائما، وغادي دائما غنعطيكم فيديوهات اللي دايزين معايا في التجارب، وما شاء الله على هاد الفيديوهات غادي نشكروني عليهم. ونتمنى يا ربي تستافدوا من هذا الفيديو ان شاء الله، ويعاونكم الله سبحانه وتعالى، ونحيدوا العكز ونتهلاو في صحيحتنا، ونديروا مكملات، ونخرجوا نتمشاو، ونشربوا الماء بزاف، ونضحكوا ونلعبوا ونديروا يعني اي حاجه اللي تهلي لك النفس ديالك اختي الحبيبه ديريها. ما نبقاوش باركين معصبين مع الاولاد ومعصبين مع الرجاله ومعصبين. ناخذوا الطريق الصحيح لحياتنا حتى حنا. نخرج ندير السنطات في ودنيا، ونخرج نتمشى ونقرا القران وندعى ونطلب الله سبحانه وتعالى، وما نفرطوش في الدين ديالنا، وما نفرطوش في صلاتنا، وما نفرطوش في الاذكار ديال الصباح واذكار المساء، راه فيها واحد الشفاء عجيب والله. ونتمنى اخواتاتي العزاز اللي جا عندو هذا الفيديو الله يرضي عليه ضروري قليباتكم والجيمات الله يرضي عليكم، وتشجعوني انا باش نعطيكم ان شاء الله حويجات زوينين تستافدوا منهم كما استفدت منهم انا. وشكرا وليداتي الحباب، وشكرا كاع الناس اللي كتعاون معنا واللي كتدخل لقناتنا ويكتبوا لنا تعاليق زوينين. وشكرا وليدات داخلين عندي من تيك توك، تحياتي لكم وليداتي الحباب، الله يحفظكم والله يخلي لكم ميماتكم. ونتمنى يا ربي غادي نعطيكم وصفات تاني زوينه ان شاء الله. غادي نعطيكم وصفه بالنسبه للناس اللي عندهم سحر، ولا الناس اللي عندهم عكوسات، ما قادر يخدم، ما قادر يخرج، ما قادر. غنعطيكم واحد الوصفه في سبيل الله، في سبيل الله ديرها وتفكرني يا ولدي الحبيب ولا بنتي الحبيبه. وهانا معاك، ونتمنى يا ربي يفرج علينا كاملين ان شاء الله، ويتحلوا لنا ببال الخير وببال الرزق، ويسهل عليكم وليداتي العزاز. غنعطيكم هذيك الوصفه واعره تديروها دائما ان شاء الله، وغادي يفرج عليكم الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم والله يحفظكم. ما تخليوش الفيديو واقف، الجيمات ديالكم وقليباتكم الزوينين وكومونتيرات، الله يحفظكم وليداتي الحباب. وشكرا كاع الناس كلهم الاصدقاء ديالي ديال التيك توك ستم داخلين عندي هنا القناه ديال اليوتيوب، ما شاء الله عليكم الحبايب ديالي. وشكرا والله يحفظكم والله يستر امركم يا ربي. وخالتكم حليمه يعني كتشرف المراه المغربيه، كندير معكم حويجات زوينين، تنعطيكم وصفات دايزين في التجارب ديالي ديال العائله ديالي، والحمد لله والشكر لله. والله يحفظكم والله يخليكم ليا. هاد الزيت ما يحيدش من عندكم، كي تا ولدي كي بنتي كي اختي كي بحال هاد الزيت ما تخليوش يحيد من عندكم، راه زوين عجيب، راه زوين هاد الزيت وحق الله العظيم. الا وقفتي عليه وقطرتيه بوحدك عاد القطار، ما تجيبوش من عند العطار الحوايج الواجدين، راه ما كتكونش فيهم ما كتكونش فيهم فوائد بحال الحاجه اللي كتوقفوا عليها برجليكم. الله يرضي عليكم وشكرا، بارطاجيو الفيديو ما تخليوش يوقف، وشكرا لكم الله يحفظكم.